مشيتي اليوم باش تصالحي مع الام ديالك؟ ضروري جيت نتصالح عاود ثالث مره اللي جايه باش غنتصالح مع امي. جيت المره الاولى حتى تصالحت مع امي، وصلت مع امي وتصالحت معاها ومشيت باش غادي ندير الغد ليها شنو داروا. مشاو هزو امي الغد لي ديال العيد، هضرت معاها الصباح العشيه هضرت معايا في واحد الفيديو اخر. علاش زعما داكشي ما بغيتش. عاود هادي ثاني مره عاود جيت نتصالحت مع امي وتنهضر مع امي وقطعوا في المونتاج كلشي اللي هضرت مع امي وتصالحت مع امي العشيه. عاوتاني في الليل عاوتاني لقيت نفس الهضره. تهمه خطيره، جيتي تصالحتي مع الام ديالك وقطعوها في المونتاج. قطعوها في المونتاج وقسم بالله الا تصالحت مع امي تساليتو داكشي اللي قلت في كلشي ما كاين حتى شي حاجه. كلشي حيدوه وكلشي حيدوه من داك الصلح ديال امي. واليوم اشنو داروا؟ ما داروا حتى حاجه. داو امي جاوبوا امي اليوم لهذاك راه وصلوها جابوها للبنكه وردوا امي. علاش داك الشيء؟ هذا اللي قطع هذا المونتاج، هذا الشيء راه خطير. هذا الشيء هذا واش بغاو؟ كاين شي ايادي خفيه بغات هذا الملف يزيد يطول؟ ما بغاوش. تنهضر مع امي ديك النهار تنهضر مع امي تيقولوا له نوضي تحزري شهامه ونوضي تحزر. انا علاش جيت؟ ما جيتش نحزر شي واحد، جيت نحزر امي اللي عليا نطيح عليها تحت الرجلين ونبوسها، هذيك امي. ولكن باش تجي واحد اخر ويطيح لي ويقول لي اجي حزري هذا وحزري، لا حاشا لا. واش نحزر شي حد؟ انا تنحزر امي وتتبقى امي وهي اللي هزتني 9 شهور. ما هزتنيش ماين شهامه ولا هزتني زروالي ولا هزني شي واحد، هزتني امي. وتنقول لكم الله يجازيكم بخير، الله يرحم والدين. بركه من هذا الشيء، بركه من هذا الشيء. هاد الناس ديال قناه محبوبه ما دارت فيا غير الخير. علاه بالعرضه ديال هاد الجيران كاملين يقولوا الله ينعلك، وبهاد الجيران كاملين يهضروا بالصلحق. واش عمر امي جلسات عند لاله الشوم ولا شافت لاله الشوم؟ عمرها. هاد الناس الا كاين اللي واحد فيهم جلا شهادته يقول الله ينعلك. علاش هاد الشيء؟ علاش بغيتوا هاد المنكر باش تفرقوني بين امي؟ الله يجازيكم بخير. الا كنتوا عندكم والديكم وعندكم حبابكم حسوا بيا كما تحسوا بحبابكم. الله يجازيكم بخير. وراه ربي ما بغاش هذا الشيء. علاش اليوم فاش غادي نجي انا عند امي ونجي لامي وتيقولوا لي الناس امي مريضه، فاش جيت عند امي ما نلقاهاش. امك مولفه ما كتكونش؟ امي تتكون في دارها، ديما في دارها، ديما في دارها، ما عمرها امي خرجت دارها. امي ديما في دارها ديما. اليوم تسدوا الباب باش غيديوها. علاش تديوها؟ خليو امي على اساس ان واحد النهار راه غادي تجي حنان، غادي تجي وغادي الراي العام راه غادي يتقلب وغتجي حنان دير الصلح قدام الناس باش تسد فم عباد الله. ولكن هما ماشي من الصالح ديالهم هذا الصلح هذا، باغيين يزيدوا القدام. علاش تهزوا امي؟ علاش تهزوا امي؟ علاش تهزوها؟ ما تديوش امي، ما تخطفوهاش، خلوها في دارها. ماشي الا كانت تيصيفطوا لها المحسنين يصيفطوا لها في دارها. ما تديوش امي. تنقولها ونعاود ولا يحشوني في الكبر. شكون هذا اللي خطف الام ديالك؟ مشات جابوها، جا هشام شهامه، جاب جمال، جات ايمان لا سميتها، وجا الزروالي اكرام. جاو لهنايا هما اللي داو. شوف حنان واحد النقطه الله يجازيك بخير. بغيت نشوف امي شنو قال لك. حنان واحد النقطه شنو قال لك؟ واحد النقطه الله يجازيكم بخير. الا هاد الناس هادو بغاو يعملوا الخير ماشي عيب، عملوا الخير. راه عندنا النصف المغرب ديالنا حنايا امي ميلوده، عمل فيها الخير. الحق ما تقطعش العلاقه اللي بين الابنه والام ديالها. راه ما تبغي حتى شي واحد ما يبغي هاد العلاقه هذه اللي قطعتوها. جيت وحاولت وصلحتوها وبينت لنا بان انا بدي من هاد الناس ديال الراي العام وحده منهم، وصالحتوا هاد السيده هذه ومن بعد فرقتوها. علاش خليتوا الناس كاملين كيواجهوها بالكومونتيرات انك سينا مسخوطه؟ حنان ماشي مسخوطه. حنان راه مبعدين لا اللي كيجريو هاد الايادي الخفيه اللي مبعدين الام ديالها على بنتها. كان يدخل، اسمح لي حنان، كان يدخل بالصلح بين الام والبنت ديالها. الا علاش ما كاينش الخيط ابيض؟ الله يا خي ديالي، شنو هاد الفتنه اللي عملتي في هاد الدوار هذا كامل؟ هادي راه فتنه هادي. هذا في حنان الصديقه ديالك؟ كنعرف حنان. زعما غير بغيتي تطلعي على هذا المجال؟ لا ما عندي ما طلع. انا ما فاتحه لا كاميرا لا حتى شي حاجه. زعما انا السؤال لا حنان شوف، حيت الناس ديال البلاد هما اللي يقدروا يعطيو الراي. شوف لا نعطي الراي ديالي. انت من ساكنه البلاد، اجي تفضل. انا بعيد على ولا وقول لا السيده. لا لا ما يوفي. عافاكم واحد الحاجه وتنعاود نزيدها. راه الا جرى لامي شي حاجه راه تنتحمل المسؤوليه ديال هاد الناس، راه تنتحملها ليهم لحقاش هما اللي داو امي. ما
يديوش امي. الا كان الناس داروا لها شي محسنين شي حاجه يخليو امي في دارها ويديروا لها في دارها، ما يدي حتى شي واحد لدارها امي، ما يديوهاش. زعما ديتوها هربتوها مني حشومه عيبوا. راه الا جرى امي شي حاجه راه تنقولها ونعاود. واش تقدر تكون في ازرو عند الابن ديالها الاخ ديالها؟ دابا اللي كنت شعلت اللايف ولقيتهم راه دا امي راه كاينه في الكناس. علاش جبتوا امي للبالكا وحطيتوها تتلعبوا بها اللي كاين لعاب؟ علاش تتحشيوها وسطكم؟ واش ما عندهاش ولادها؟ راه الا ما هضروش ولادها انا اللي باينه في الكاميرا حيت ولادها ما تيبانوش. انا اللي بغيت نبان لي لاقاش ما هاجمتوش ولادها، ما هاجمتوش شي واحد في ولادها، هاجمتو بنتها اللي هاجمتو. اش بغيتو عندي؟ اش بغيتو ديروا بيا؟ حشومه عليكم. هادشي اثر عليك في العلاقه ديالك مع القناه ديال محبوبه؟ بزاف تاثر عليا بزاف، لحقاش دوك الناس ما داروا فيا غير الخير وما داروا فيا غير اللي حسن. ما غاديش نكذب. علاش امي عامين باش تحلات هاد القناه وصوروها هاد الناس؟ علاش ما هضراتش عامين؟ يعني هاد الفيديو العمر ديالو سنتين عامين عاد جبد اليوم. عاد اليوم فاش دارت وحده القناه باش بغات تطلع القناه بامي حشومه وعيبو عار باش غتطلعي بامي هاد الناس القناه. غادي تاخذوا ضدهم شي اجراءات قانونيه؟ شنو الخطوه الا كان هذاك راه غادي نتاخذوا. لحقاش عييت ما ننتت، لحقاش امي تنجي باش نطلع على امي ونشوفها ما تلقاهاش حدايا. اذا هذه غير محاوله ديال الصلح، محاوله فقط، مازال غنشوفوا محاولات اخرى ان شاء الله. وبغيت نقول لكم هاد المراه هادي وهاد المراه هما الشاهدين. اللي بغى يعمل الخير يعمل الخير. راه امي ميلوده ديها وعمل عملتها فيلا. الله يرزق اي واحد. حنا ما عمرها كانت مسخوطه، اي واحد ناقص مزيانة. وشي واحد قادر يعمل الخير يخرج يعمل الخير. ماذا بينا يعملوا الخير. المهم دابا هو ان هذا صالح الام مع وبغيت نقول لكم واحد الحاجه. ها الناس اللي كانوا عارفيني واش يعرفوا قصتي ها هما دو غادي يهضروا ويقولوا لكم الحقيقه واللي كان شي حاجه. شنو بغا يتكلم؟ شنو كتعرف على هذه القصه؟ هذاك الشيء اللي كنعرف انا واللي كنسمع هاد السيده هادي راه كتهلا في ما عمرها ما شاركت تلعب مع ما حتى انا هذا الصداع هذا كيقولوا لها كتعيش مع هاد السيده. ما عمرها ما عاشت مع هاد السيده. دار ميلوده ها هي وهنا كتسكن ميلوده. ما عمرها ما عاشت في شي دار اخرى. وحنا راه كتهلا في ما كدير فيها الخير والناس بغاو يفارقوهم. راه هادشي حشومه والعيب باش يفارقوا الام مع بنتها. راه حشومه هادشي. الرساله اللي ممكن توجهوا لامي ميلوده الان كنقولوا لها الله يهديها تصالح مع بنتها وما تسمعش كلام الناس. راه من غدا ما نعرف شكون فيهم الصفقه تموت هذه ولا هذه. كنتمناو يدخلوا الناس بالصلح، يدخلوا بالخيط الابيض. ماشي بنادم كيبغي يفرق الام وبنتها. راه حشومه راه العيب. بنادم حنا كنطلبوا من امي ميلوده الا كتشوفنا ولا كتسمعنا الله يهديها تصالح مع بنتها. هادشي اللي كنطلبوا. واش تبغي بنتها واش بغا دابا؟ لا دابا امي ميلوده مشات للمكناس. ينفرض قالوا لها حنان في السبيطار ولا حنان مات، غتجلس مع دوك الناس؟ راه ما غتجلسش معاهم كاع ما يعيوا راسهم. راه امي ميلوده غير بداوها بالسيف عليها. هادشي راه كنعرفوا حنا امي ميلوده من زمان. انا راه كنت ساكنه في هاد الدار هادي فاش ساكنه امي ميلوده. انا ساكنه مليه تما ولدت ولادي كاملين. راه تما في ديك الدار ميلوده كانت جارتي. ماشي نكذبوا عليها ولا تكذب على هاد البنت تقول لك ما كتهلاش فيها ولا ما كتجيش عندها ولا كتجلس عند ديك السيده اللي كتقول لكم كتجلس عندها. راه ما كتجلسش عندها. راه صاحبه ميلوده صاحبه العالم. ميلوده صاحبه صحاب سيدي عندي كاملين. ميلوده كتجي عند اي واحد كتمشي عنده ميلوده صاحبتي صاحبه هذاك ما كاينش تقول لكم انا كنجلس عند دوك الناس كيصرفوا عليا ولا كتجلس في دارها. ميلوده كيجيبوا لها الناس داكشي اللي كيعطيوها كيجيبوه لدارها ماشي كيجيبوه لها لديك الدار ديال ديك المراه. والله ينعس الشيطان الله ينعس الشيطان. خالتي ميلوده الا كتشوفيني راكي عارفه العصر د حنان غنقولهم انا. راه ما غاديش نستر. راه عارفه داكشي اللي كدير لك حنان. راه عارفين. راه كتجي انت براسك عندي كتقلبي كتقولي لي فين حنان فين مشات حنان. راه بنتكم دابا حنان راه ما كتسولش فيا انا. مره اللي كتجي عندي حنان ما غاديش تجي عندك امي ميلوده كيعمروك الناس. ما غاديش تجلس في الدار كتجيب لك شي قسم الله. كتجيب لها كتصلى فيها كتعطيها كتشري لها. شحال من خطره كتشري انا كنبيع الحوايج كتشري من عندي الحوايج كتشري من عند هذيك السيده نيت الحوايج كتجيب الميلوده كتجيب تق ديال الميلوده. ما عمر حنان كتخلي امها. هادشي غير كذوب. وراه حشومه على هاد الناس اللي فارقوا حنان مع امي ميلوده. راه حشومه عليهم. واش تبغي انت اللي يفارقك مع ولادك ولا تبغي انت اللي يفارقك مع ولادك؟ راه حشومه عليكم. راه عيب وعار. راه الجيران كاملين كيشهدوا على حنان وكيشهدوا على ميلوده فين كتسكن. راه كتسكن ميلوده في دارها ما كتجلسش عند الجيران. راه كتجلس ميلوده في دارها. اي واحد مشات عنده ميلوده بحال جات حنان عندنا. حنا راه بنتنا وميلوده راه ديالنا. هادشي اللي غنقول. والله ينعس الشيطان. خالتي ميلوده الا كتشوفيني وكتسمعيني راه فاطمه اللي كتهضر معاك. راه حشومه وعيب وعار. تسمحي في حنان ما عمرك درتيها في حياتك حتى شرفتي ودرتي هادشي. راه عيب وعار وحشومه عليك. والله ينعس الشيطان. هادشي اللي كنقول. ما يدوخوكش الناس ما يعمروكش الناس راسك على ولادك وعلى بنتك.
هادشي اللي كتقولي راه حنان مريضه، دابا كون عيط لك في التليفون نقول لك حنان راه مريضه، غتجلسي عندك الناس؟ راه ما تجلسيش عندهم، بنتك هي الاولى، راه حشومه، راه عيب وعار. حتى دوك الناس ينعلوا الشيطان، راه عندهم والديهم، راه عندهم ولادهم، راه عندهم خواتاتهم، راه حشومه عليكم هادشي اللي كديروا. الا لقيتو تجيبوا ديك المراه عند بنتها، راه بنتها كتجي للدار كتلقى غير خاويه غير مسدوده، راه حشومه عليكم. الله يهديك اخالتي ميلوده، الا كتشوفيني الله يهديك، راه كنهضروا معاك، راه دائما كنهضر معاك تنقول لك علاش الشيطان اخالتي ميلوده ما يدوخوكش الناس. هادشي اللي بغيت نقول لكم انا على هاد البنت هادي. وبغيت نقول لكم ونعاود لكم زعما حيت ديتو امي لهي وحطيتوها، دابا اش تديروا بها؟ اللي تتقولوا التشهير، علاه التشهير، ودابا اش درتو بامي؟ التشهير تديروا بها الله يفوت حشيوها وسطكم بالثلاثه بكم، ماشي حشومه عليكم، ماشي عيب، حيت بغيتو ديروا لامي الخير. ما هذاك هو التشهير، هذاك هما دوك الناس صوروا هكا ومشاو، وكانت عندهم القناه ضعيفه ديك الساعه عامين، عاد جيتوا باش ديروا. دابا تنقول لكم الله يجازيكم بخير، الله يوقف معكم، جيبوا لي امي الله يرحم والدي. الا ما بغيتوش حتى انا غادي ندير القوانين ديالو اللي دارها هي اللي تكون. انت دابا التعامل ديالك مع الام ديالك كيفاش غادي يكون دابا من بعد هاد الضجه وهذا الشيء اللي وقع؟ واش خديتي واحد الدرس؟ بزاف. شنو تعلمتي باش حنا نتعلموا معاك داكشي ناخذوه عبره؟ بزاف تعلمت بزاف من الناس اللي فرقوني مع امي، ومن الناس اللي هو داروا بزاف. دابا تنعرف شكون هو عدويا وشكون هو اللي تيبغيني وشكون اللي هو، هادشي اللي تنعرف وهادشي اللي غادي نقول. الا كانت شي رساله، دابا هادشي اللي وقع لكم نتوما هذه قصه، والقصه اكيد انك تكون عندها عبره. شنو هي العبره ديال القصه ديالكم؟ كل واحد يحتفظ على الاسرار ديال هادشي اللي غادي نقول، والله ياخذ الحق اللي تيزلع بين الام وبنتها. راه عندكم الولاد وراكم مجربين ما جرى لكم وما حاسينش بداكشي اللي راكم جاري لكم، حشومه عليكم وعيب وعار. راه ربي ما تيبغيش هادشي، راه ربي تيبغي سميتو. اليوم فاش نجي عند امي وما تلقاهاش هذاك، اشنو غندير انا في الحياه ديالي؟ اشنو بقى لي في حياتي؟ امي اللي عندي ها هي مشات على من؟ على قناه محبوبه. ما درت فيا قناه محبوبه غير الخير، واش نكر؟ ما درت فيا الله غير فيك عامين. المستحقات ديالك تناخذ كلشي من عند هاد الناس وتيديروا فيا غير الخير والاحسان، وتيلبسوني وتيكسيوني وتيديروا عمر ما خسروا لي هاد الناس الخاطر. وإلا 4 المليون ما غنكرهاش تنتحشى في القبر. يعني كاينه ديك 4 المليون وتعطيها كاينة. لهم ديك. اذا العبره اللي تعلمنا منكم كاملين وهي اننا خصنا نحتفظوا على الامهات ديالنا، ضروري. نتعاملوا معاهم بالحسنى، ونحتفظوا على اسرارنا يبقاو بينات العائله. بينات العائله ما يخرجوهمش وما يدخلوش السوسات لبنادم باش غادي يدير الام ولا بنتها باش يلقى يخرب بنتها ولا امها. حشومه وعيب وعار. اذا حنا شفناك اليوم جيتي امام هذه الجماهير كامله السكان ديال اي تعدي، صراحه كنا بغينا نجيو نزوروهم يعني في شي مناسبه حسن من هذه، لكن للاسف القصه ديالكم تبعوها المغاربه وبغاو يعرفوا الحقيقه. علاش تبعوني هاد الناس؟ علاش كاينين 9 الخوت؟ علاش ما تبعوش هاد 9؟ تبعوني حيت انا الوحيده اللي كاينه في اليوتيوب، ما كاين حتى شي حد في اليوتيوب، انا الوحيده اللي كاينه في اليوتيوب. سيدي عدي كاينه في اليوتيوب ومشهوره مع هاد الناس. علاش غتتبعوني؟ سيروا عند واحد اللي هذاك راه زعما درتو فاش تلقاو هذاك راه بمي، وهاد المراه اللي تتحرض امي وجات وصورتها وتتقول لهم راه بنتها مسخوطه. هاد المراه هادي راه حرضتني انا الاولى، حيت ما تحطلهاش في الليل، طيحات امي في الليل. وبعدا امي جيت عندها نهار الاول ديال رمضان، انا وخويا الحسن جينا بالهنايا. ها الجيران كانوا فاش جيت وحطيت لامي هنايا بالبيكوب بالمقديات 26,000 ريال اللي حطيت لامي ورضات عليا وعنقات الحسن وقالت لهم الله يرضي عليكم. قلت لها امي واش خصك شي حاجه؟ قالت لي بنتي رضيت عليك من السما للارض. علاش زعما دوزت هذاك راه نهار 27 تلقى امي محرضه. كنت عند البنات في مكناس تنشوف امي راه. واخا شنو الرساله المباشره اللي تبغي توجهيها للشوم تيفي؟ تنقول لك الشوم راكي جربتي وراه عندك ولادك، راكي مجربه من ولادك. راه الحاجه اللي درتي لي انا ربي غادي يديرها لك نتيا. انا ما تنسمحلكش لا الدنيا لا في الاخره، حتى قدام سيدي ربي وغنتحاسبوا. الا انا درت لك شي حاجه حاسبيني. انت درتي لي وفرقتيني بين امي، حاسبتك تابعك عجاجك حلا.
هادشي اللي غنقول لكم. كلمه اخيره للسكان سيدي عدي بصفه خاصه والمغاربه بصفه عامه. تنشكرهم بزاف اللي هما تيساندوني في هذا الضرر هذا وتيقولوا لي اختي حنان ما تخافيش وراه حنا عارفين كشنو تتسواي وعارفين سميتو ديالك ستنا ديالك وفاش عشتي والظروف فاش عشتي. تنشكرهم بزاف وتنشكر هاد الناس هادو اللي وقفوا معايا. والله ينصر سيدنا والله ينصر سيدنا والله ينصر سيدنا والله ينصر الحق. عاش الملك عاش الملك عاش الملك. الله يوقف معاكم وقفوا معايا. عاش الملك عاش الملك. وقف معايا وقف معايا. راه عاش سيدنا عاش سيدنا. هاد الناس بقوني مع عمي خلوني نهضر. عاش سيدنا عاش سيدنا عاش سيدنا عاش سيدنا. هاد الناس بقوني مع عمي بقوني مع عمي. وقفوا معايا وقفوا معايا الجمعيات وقفوا معايا الناس. هاد الناس راه حرضوا لي امي. اش بقاو عندي اليوم فاش جيت نلقى امي ما كاينه. لا اله الا الله لا اله الا الله. اش بغاو عندي تتصالح معها 3 الخطرات وما تلقاش امي قدامي. 3 الخطرات عباد الله تنجي نتصالح مع امي ما تلقاش. حشومه عليهم حشومه. الناس سيدي عدي لها كلشي عارفين شنو تنسوا. ما تنسواش شي حاجه اللي هي خايبه. راه حشومه راه عيب وعار راه عيب وعار عيب وعار. وتنتمنى لهذوك اللي تيحيدوا من المونتاج ما تبقاوش تنافقوا هكاك. هضروا بالحق وديروا بالحق وقولوا بالحق شي حاجه اللي هي كلشي كاين. علاش تتنافقوا؟ الله ياخذ فيكم الحق الله ياخذ فيكم الحق الله ياخذ فيكم الحق الله ياخذ فيكم الحق. كما سببتوا لي في المرض وسببتوا لي في هذاك. راه تنتبع في الطبيب النفساني ونتبع في كل حاجه باش غادي علاش. اش بغيتوا عندي على اليوتيوب ما كاين حتى حاجه. على هاد الناس باش تحرضوا امي باش تجي ضدها. عامين امي ساكته حتى اليوم عاد تهضر امي. حشومه باش تجي انت من مكناس ويجي الاخر باش هي تطلع القناه ديالها. راه ربي ما بغاش هادشي. راه اليوم الدنيا وغدا الاخرى. هادشي اللي غادي نقول. وتنتوجه لامي واحد الرساله. راكي غتبقاي امي وغتبقاي امي ولا يدير اللي بغا يجري في هادشي. راه انت غتبقاي امي وإلا ما تصلحتيش معايا راه غادي نقتل راسي. وتنتسبب هادشي كامل باش نقتل راسي. تنتسبب لهاد الناس اللي حرضوني بيني وبين امي. ديالهم على ظهر هاد الناس هادو راه هادشي الا انتحرت راه هما اللي غادي يديروا العقاب ديالهم. هادشي اللي غادي نقول لكم. خصهم يدخلوا غير الخيط ابيض. دخلوا بخيط ابيض المسلمين. دخلوا بخيط ابيض. الله يجازيكم بالخير. كون عندكم واحد شويش ديال الطيبوبه عملوا على الخيط ابيض. ولو تكون بصح هاد البنت عملت شي حاجه شي غلط بينه وبين الام ديالها ولا خدات من هذيك الفلوس ولا بزاف حاجات. حاول اللي جيتي تعمل الخير جلس بيناتهم وطرق الباب. ما يخرجش اصلا امي الفلوس اصلا امي كنت تنصرف انا وياها وتتقول لي امي سيري شري بديهم الدواء. نهار شدتني كورونا في طنجة قالت لي امي بنتي سيري ها الناس. شكون قالت لي امي قالت لي سيري بنتي هزي الفلوس ها هي. وتتقول لي سي هزي الفلوس كريت ما نكذبش دوك الفلوس كريت بهم. نهار جات قناه الدار قلت لها امي ها اللي درت. قالت لي سمحت لك بنتي ودرتها هي. نهار الصدقه ها اللي حضرت. هذيك المراه مسكينه ما تلوموهاش. هذيك الام راه عندها تقريبا 70 عام ياك ما تلوموهاش. اي ام غادي تكون كبيره مع شويش ديال الفقر غادي يجي عندك شي واحد غادي يعمر لك راسك وغادي يقول لك شوف راه الدوره عملوا راه فعلوا. كيفاش غتكون هذه الحاله هذه الام؟ غادي يبان لها مسكينه هذاك هو الصحيح بالحق. لا كان جاونا عندها ويقولوا لها امي ميلوده غادي نجلسوا مع هاد الناس ونشوفوا شنو هو المشكل. واش خداو لك بصح يجبدوا لنا يعطيونا دلائل ويقولوا لنا شنو كاين. مرحبا حتى حنا ما بغيت حتى شي واحد يضيع له حقه. مرحبا. هاد الناس نهار الاسبوع حضرت معاهم ماشي للتشهير. حضرت نهار الاسبوع امي ماشي 4 مليون شداتها حنان. كنقولها انا بالغوات 4 مليون شداتها حنان عباد الله. حنان شدات 4 مليون. النقطه الله يجازيك بالخير. دابا حاليا شنو كيعملوا بها اللي كيقولوا هاد السيده هذه ما خصهاش تبان في اليوتيوب. دابا حاليا شنو دائما كنشوفوها طالعه اللايفات دائما. وهنا خص المغاربه يكون العقول راقيه.
يعرفوا بان المراه بانت هذه عامين وكانت الامور هانيه ودابا تجدد وهي كتبان في اليوتيوب. اللي ما خصوش يبان وقانع ولله الحمد ما يبانش بصفه نهائيه، يهضر على حقه بلا ما يبان. صافي كلمه اخيره باش نختموا هذا اللقاء. كلمه اخيره تنقولها بان كاع الامهات راه عندهم وليداتهم وكل واحد راه كيبغي وليداتو وكيعزهم وكيفتخر بهم، ولله خطينا الدعوات ديال الوالدين وحنا مع الوالدين ديالنا ديما. وراه حشومه ما ندخلوش ما بين الام والابنه ديالها، راه حشومه وعار وعار وعار. لا اله الا الله. شكرا لكم. صافي خرجتي الطاقه السلبيه.